شروق وليا حمزة بشو احسن مني؟ Get ready with me. من فترة اشتريت اغرب واتفه 10 اشياء موجودين على الشي ان، وعملت عنهم حلقة على اليوتيوب بس بعدها ما نزلت. من ضمن هود الاغراض في هالاغراض التافهة اللي هن عبارة عن stickers كلهم شكلهم بسينات، ما بعرف ليش على الشي ان كل شيء عندهم بسينات. فقررت اني اليوم كون حمزة شروق ولزق هول ال stickers على اللابتوب. والله ليك في صفطة منيحة. مثلا ليكو ليكو هيدي، مثلا هيدي الدكتور فود، يعني بحب احط شخصيات مهمة عندي على اللابتوب. هيدا الدكتور فود، وما انا احطه للدكتور فود هون بالمقام العالي لانه بلشنا فيه. تعال يا دكتور فود يا حبيبي انت. ما في يعني بدم السقالة ما في، بس ما فيناش ننسى ال king رولوداكس. ما عليه يعني صار زمان مش شايفه انا، هو king على حاله يعني، بس انه له شي face بيلبق له. هذا ال king رولوداكس. تعال يا king نحطك حد الدكتور فود، انتوا بتلبقوا لبعض على فكرة، بحسهم couple. اسحب لل king. معقول ننسى شروق؟ اكيد لا، في دكتور فود في شروق، انا بحبها لشروق على فكرة، صح بنتي هذا بس بحبها. كان لازم هذا نحطه king رولوداكس، مصاري وما مصاري، يلا ما بيأثر. هيدي شروق هيك بتضلها مصدومة وما مصدومة. أكيد ما بدنا نحطك يا شروق على اللابتوب عندي، أنا عندي كل الفخر إنه أحط المشاهير عندي على اللابتوب. هلا ليش أيمن مش عم تحط صورهم؟ الصراحة ما إلي خلق أتكلف عليكم أول شيء وأطبع صوركم، كل واحد بنعطيه شخصية. معقول ننسى رعب المطاعم؟ عامل بلبلة هالايام رعب المطاعم، وزارة الصحة اذا عرفتوا. رعب المطاعم بخوف، نلاقي له face هيك بسانك هون بخوف. هذا رعب المطاعم. شيف نزار، الله عليك يا شيف نزار. معقول ننسى بيسان؟ بيسان اسماعيل لبسان cute، يرضى عليكي ما عادش تنزلي reels لاغانيكي، يعني خلص طوشنا. okay هيدي بيسان اسماعيل هون. وما بننسى طليقه محمود. الحلو بال TikTokers والمشاهير انه اذا انت حطيت حدا ما فيك بالمقابل ما تحط حدا معه، يعني دكتور فود بدك تحط شروق، بيسان بدك تحط محمود، محمود ادمي. اكيد ما بننسى سيلين ملكة الشيئان على التيك توك. بس يا زلمة متعاقده مع شركة شيئان، إلها اسهم مع شركة شيئان بحسها لسيلين. سيلين بس تشوف طلبية شيئان هيك بصير، هيك بتصير عيونها. العالم تهجمت علي لاني انتقدت سيلين على اساس انه انا برضى حكي العالم. هيدي سيلين هون، والله نسيت اسمه صار زمان مش طالع قدامي، لقيت انه هيدي بتلبق له. بول، ما بعرف اذا اسمه هيك، بس المهم انه هذا هو. اكيد انا بدي احط شخصية لإلي كمان، شو انا بعتبر حالي مثلي مثلكم من المشاهير. هي انا ضعيف وطويل نفس الشيء. هذا احلى ما يقولوا ليك بيحكي على العالم وبيحكيش على حاله، هي انا بحكي على حالي. هيدا اجمل get ready with me انا هون. وهيك بكون زينت اللابتوب باجمل الشخصيات الموجودة على التيك توك باقل تكلفة بما يرضي الله. بعرف كثير اشخاص بس مش عارف لمين بدي احط كل stickers لاي شخصية، فبكتفي اليوم لهودي. وحبيت محتوى الشيئان، عم فكر صير اعمل شيئان على طول. نسكر اللابتوب و get ready with me، اشوفكم بحلقات جاي. الله يصبرني بس انا ما بعرف يعني كيف مش اعصابي طول الحلقة.